BBC معك في كل مكان. أنا أستمع للBBC في بغداد والكويت والأمارة على موجة FM 89 ميجا هرتز، وفي البصرة على موجة FM 90، وفي النصرية على موجة FM 100. مع أمينة وموضوعية لحظة بلحظة أينما وقع الحدث. BBC معك في كل مكان. هنا لندن BBC. السابعة مساء بتوقيت جرينتش. تتابعونا في الحصاد الإبراهيمي إلى القاهرة بعد العراق وإيران لحل الأزمة السورية، ويطلب مساعدة طهران في التوصل إلى هدنة خلال عيد الأضحى. الاتحاد الأوروبي يفرض حزمة جديدة من العقوبات على إيران تعتبر الأشد من نوعها منذ عقود. منظمة وثاق عن التوجه المدني تنشر تقريرا عن انتهاكات ارتكبها الحوثيون ضد المدنيين غير المقاتلين في محافظتي صعدة وحجة. رئيس الوزراء البريطاني والوزير الأول في اسكتلندا يوقعان اتفاقية تضع الشروط الأساسية للاستفتاء حول أن تصبح اسكتلندا دولة مستقلة. تفاصيل هذه العناوين بعد نشرة الأخبار تقرأها هدى رشيد.